السلام عليكم ومرحبا بكم، مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم راه باين موضح نفسه بنفسه. ورقة وستيلو، نكتب اختي شنو خاصني وشنو عندي في stock باش ما ناخذوش، وبطبيعة الحال نقصد اقرب هري كنتعامل معاه، كيتعامل معايا زوين، هو اللي نتقدى من عنده. اختي نساي ليا les grandes surfaces ولا الاسواق الكبرى، هري اختي راه كيبقى احسن. يلا اختي، وكل واحد تاني الوسيلة باش يتقدى. كاينين الناس اللي عزيز عليهم يتقداو في الاسواق الكبرى، كيجوهم كيقولوا بانهم كيجيو اقتصاديين، لكن انا بالنسبة ليا احسن واحد عزيز عليا نتقدى من عنده هو اختي الهري، وكل واحد وعنده حرية الاختيار. اختي ورقة وستيلو، نقيدو شنو عندنا، وبطبيعة الحال نقصدو الهري اولا الاسواق الكبرى. اول حاجة اختي كناخذها ديما وانتم عارفيني هي ال force. انا بالنسبة لي force كناخذ فاندي، كيبقى زوين. كناخذ انا ديال الحلويات والخبز والمخمر، فداكشي اش كناخذ ديال الحلويات. هاد المرة الا خديت غير ال force الخاص بالخبز، انا غنصوروا لكم البنات باش تعرفوا الفرق. مش كيتسماش force، حنا عندنا هنا ما كنقولوش له force، كنقولوا ليه فرينه. هذه كيتسمى حنا عندنا هنا في البلاصة اللي انا ساكنة فيها كيقولوا لي فرينه، وكيكون الثمن ديالو رخيص. اما ال force هو الدقيق ديال الحلوى، وكيكون الجودة ديالو زوينة وحتى الثمن ديالو كيكون شوية زايد في الثمن. انا بالنسبة لي انا خديت فاندي ديال الحلوى، هانتوما تشوفوه معايا، هذا هو اللي كناخذ ديما. بالنسبة لل force فخديته ب 1950، 1950، 97 درهم فاصلة 50 سنتيم. بالنسبة لي هنا اللي خديته من البلاصة اللي انا فيها او المنطقة اللي انا فيها، كيبيعوه ليا ب 100 درهم، 100 درهم، 110 درهم بحال هكا. هذا اول حاجة خديتها هي ال force. ثاني حاجة خديتها هي اختي السكر. بالنسبة للبنات اللي كيقولوا لي كتاخدي كمية كبيرة ديال السكر اولا ديال سنيده، حنا تبارك الله ما شاء الله عائلة كبيره، فكنستهلكوا السكر بزاف. هادشي علاش دعوا معايا نولي نشرب اختي المسوس. فاختي انا كناخذ السكر، بالنسبة ليا كناخذ سبعة، وحده كنديرها في البواطه ديال السكر، وهنا راه كاينين ستة البنات. ها انتم البنات، فكما قلت لكم هنا خديت سبعة، وحده درتها في البواطه ديال السكر، وهذه راها ستة البنات. فبالنسبه للسكر خديتها ب 840. وما نكذبش عليكم، بعض المرات كتشات ليا ديك paquet جوج في الشهر، ما نكذبش على الله، كتشات ليا ديك paquet وجوج في الشهر، كنديرها في stock حتى كنوصل تقريبا دوك سبعة، وهذاك الشهر ما كنبقاش ناخذ السكر، يعني ماشي كنساليها كامله، غير انا كناخذ سبعة حتى كنبقى نقص بال paquet بجوج ملي كيبقاو ليا من شهر، وكنديرهم في ال stock. ملي كنوصل دوك سبعة الباكيات كيولوا عندي في ال stock، وما كناخذش السكر كاع داك الشهر. ثاني حاجة خديتها هي معجون ديال الصابون الكف، كنخاف لا نساه، هو ثاني حاجة خديته. بالنسبة للمعجون ديال الصابون الكف، عارفين يا البنات كنصبن به، كنديرو فيه آلة التصبين، كنصبن به الزرابه، كيعجبني وكذلك كيجيني اقتصادي، فخديته ب 14 درهم. انا نوريه لكم البنات، هانتوما البنات، فخديته ب 14 درهم، يعني 280. هذا ديال الكف هو اللي كناخذو. انا لاحظتو واحد الشهر ما خديتوش، قال لي كاين هذا التيد بحال هكا، ولكن هو معجون، فانا ما خديتوش. كناخذ ديما الصابون ديال الكف البنات، كيجيني حتى في الصابون بحال هكا ديال الزرابه ولا الكواش كيجيني زوين، يعني في الصابون ديال الزرابه كيجيني مزيان، فكنخدم به زوين، وكذلك كنديرو في آلة التصبين. نتوما عارفيني انني ديما كنديرو اختي، وديما هو اللي كناخذ. خديت الزيت. بالنسبة للزيت فخديت لوسيور، عارفيني ديما كناخذو، ديما كنقولها لكم نقص الثمن كذلك نقص الجوده، ولكن هو اللي كناخذو. خديته ب 1700. فبالنسبه للزيت ها هو لوسيور هو اللي خديت، فخديته ب 1700، فخديته ب 1700، يعني 85 درهم البنات. نقص، ما كدوش الله، نقص الثمن ديالو. فواخا هكا كيقولوا بان الجودة ديالو نقصت، ولكن ما عنديش البديل. بعض المرات لا بغيت دير الحلوة اولا كنت هذيك الشهر غنخدم بالحلوه، فما كناخذوش، كناخذ الزيت ديال الحلوة كيكون خفيف، لكن اكثرية كناخذ هذا الزيت ديال لوسيور هو اللي كناخذ. فكما قلت لكم خديته ب 85 درهم. خديت قرعه ديال الماء الزهر، نوريكم. خديت قرعه ديال الماء الزهر خديتها ب 8 دراهم، هانتوما. فخديت قرعه ديال الماء الزهر خديتها ب 8 دراهم البنات. هاد الماء الزهر واخا هكاك راه زوين. انا كنت ما لقيتش ديال درب العامري وخديت هذا باش نقضي به، زوين ما نكذبش على الله. ف وليت هو اللي كناخذ، ملي كنلقاه عنده كناخذو. لقيت ديال درب العامري ديال البلاستيك فكناخذو، ما كنهضرش انا على ديال الشاش، كنهضر على ديال البلاستيك، حتى هو كيكون زوين. خديت 4 ديال les champignons. بالنسبة لل champignons خديتهم 4 ب480. هانتوما البنات، فخديت 4 ديال ال champignons. انا كنحتاجهم بزاف، بالنسبة لل champignons كنحتاجهم بزاف وعندي حتى في stock. بالنسبة لل champignons البنات كنديرهم في الحشوات، وكذلك كنديرهم بحال هكا مع les pâtes، البيتزا، يعني كنخدم بهم بزاف. هادشي علاش خديت 4 ب480، يعني 24 درهم البنات. خديت اتاي. بالنسبة للاتاي ديما كنقولها لكم كناخذ السبع 4011، فخديته ب 1500، باش نقول لكم ب 1520، يعني 76 درهم. هيا كناخذ 4011، هذا ديال 200 غرام البنات. شو هذا ديال 200 غرام هو اللي كناخذو ديال السبع ديال 4011. كتقولي لي البنات خدي النشوة التحميس، عطوني اختيارات بزاف، ولكن راه déjà غتكونوا عرفتوها من نهار بدلتو بالتحميس فمبقاش عجبني، فتدار ما بقاش كيقول لي لا ما تبدليش، هذا كيجي مزيان صافي ما تبدليش، رغم انهم كيقولوا الجودة ديالو نقصات، ولكن ما نكذبش على الله مازال كنت عند شي واحد وشربوه وعجبهم اتاي، ديك الساعة نسول على النوع ديال الاتاي. اما انت دابا عندهم بان هذا 4011 هو احسن واحد، هو اللي باقا ما نكذبش عليه مداومه حتى لدابا عليه. فهذا 200 غرام، شفتوا ديال 200 غرام. خديت جوج خميره مكسكسه، خديت وحده رفيعة وحده سبوله، هما اللي خديت. بالنسبة للثمن 16 درهم 320. خديت كذلك جوج باكيات ديال السكر سنيده. انا نعاود لكم القصة ديال السكر سنيده. خديت جوج باكيات ديال سكر سنيده، لكن ملي خديتهم وجيت للدار كانني واخده الرملة البنات. تصوروا السمك ديال الحبة غليظة بزاف، كانكم واخدين الحجر اولا المزرير، حنا كنسموه المزرير، هو هذاك الحبة ديال السنيده غليظة بزاف. فاش ديتها ورديتها ليه وقلت ليه لا واش ما عندك السنيده رقيقه؟ قال لي هادشي اللي كاين في السنيده، رديتها ليه ومشيت قصدت اختي البيم، مشيت خديت سنيده، ما نكذبش عليكم زوينة بزاف بزاف بزاف. فدابا سنيده غادي ناخذها انا من بكري. شوفوا البنات الحبة ديالها، شوفوا هانتو، شوفوا الحبة ديالها رقيقه وزوينه. باش انا نوريكم، فحاولوا الا بغيتو تاخذوا سنيده حاولوا تاخذوا ديال ميكا. الا كنت غتاخذوا من les grandes surfaces اولا من الهري خذوا البنات ديال ميكا، اما ديال القاعد اولا ديال الكرتون البنات راها كتجي بعض المرات كتجي غليظه، وانا جات ليا. هادشي علاش خديتها من بيم وغنولي ديما ناخذها من بيم. انا نوريها لكم، هانتوما هادي، حاولوا تاخذوا ديما هادي ديال البلاستيك، دايرة 10 دراهم و50 سنتيم في البيم، 10 دراهم و50 سنتيم. شوفوا هو عنده ب10 دراهم، لكن في بيم انا خديتها ب10 دراهم و50 سنتيم. خديت جوج البنات من بيم كما قلت لكم، جيت وحده حطيتها في البلاصة اللي كنخوي فيها السنيده، ووحده خليتها باش نوريها لكم. هذه السكر، بالنسبة للسكر السنيده. كذلك خديت كيلو ديال السميده رقيقه. بالنسبة للسميده الرقيقة خديتها ب 9 دراهم الكيلو. هانتوما البنات بالنسبة هذه السميده رقيقه خديتها 9 دراهم الكيلو، يعني 180. خديت اوني. بالنسبة لاوني خديته ب 15 درهم البنات. هانتوما البنات بالنسبة لاوني خديته ب 15 درهم، خديت هذا ديال الحامض. خديت 2 كيلو ديال الفينو. بالنسبة للفينو خديته ب 180، ولكن في الاصل انا ملي نقول لكم واحد القضية، انا ديما كلا لاحظتوا شهر واحد الشهر كنشري خنشه ديال الفينو ديال 10 كيلو كنولي نخدم بها، لكن نبطل الشهر اللي من وراه ما كناخذش الفينو، من وراه الشهر الثاني كنولي ناخذ ب2 كيلو ب2 كيلو، فديما يبقى عندي stock. وهاد الشهر الثاني خديت 2 كيلو، لكن انا لقيت اللي ما غتبقاش عندي الفينو غادي ناخذ الخنشه ديال 10 كيلو. هادشي اللي كنمشي به باش كيبقى عندي الفينو ديما. كنخدم به البنات البغرير، كنخدم به المخمار، المسمن، فانا من الناس اللي كيستهلكوا فينو بزاف. هذاك الشيء علاش شهر واحد الشهر كناخذ الخنشه ديال 10 كيلو وكنولي بحال هكا نولي ناخذ كيلو ولا 2 كيلو في الشهر. ملي كيسالي عندي الفينو، لانني كنستهلكو بزاف، فكنرجع ناخذ الخنشه وكنحبس شهر اولا شهرين ما ناخذش فينو. من وراها كنولي ناخذ بالكيلو بالجوج. نتوما البنات، كما قلت لكم، 2 كيلو ديال الفينو ب 360، يعني 18 درهم البنات. 2 كيلو ثمن 9 دراهم الكيلو. اللي غيقولوا لي البنات، اللي غيقولوا لي لا وديما خدي الخنشه ديال 10 كيلو، علاش تبقاي تاخدي بحال هكا بالكريد بالكريد؟ كيجي واحد الوقيته البنات ما كنعرفش، انا كنسى، يعني ما كنقيدش الفينو اولا ما كنقيدش الخنشه، فما كنعرفش واش باقي عندي ولا ما باقيش عندي، حتى كنتفاجئ انه راه الفينو ما بقاش عندي وما خديتوش، اولا كيسالي ليا في نص الشهر، ما كيكونش عندي يعني المصروف باش غنمشي نجيبو، كنكون ديك الساعة تقديت قضية ديال الشهر. فهادشي علاش كنديرو انا كل مرة كما قلت لكم في الشهر كنقيد كيلو ولا جوج. ملي كنحس بيه بدا يسالي ليا فكناخد الخنشه ديال 10 كيلو. هذا بالنسبة للفينو البنات. خديت كاشير، خديت لانشون، خديتو ب 12 درهم، يعني 240. هانتوما بالنسبة للانشون فخديتو ب 12 درهم، 240. اللي غيقولوا لي البنات علاش ديما كنقول لك حيدي حيدي؟ المنقذ ديال الاوقات الحرجه، الوقيته اللي ما كيكون ما قادرة ديري والو فكيولي هو المنقذ ديالك. ما نكذبش على الله، هو خايب، عنده اضرار، لكن والله ما كياكلوش ليا بزاف، ما كيستهلكوش ليا بزاف، غير انا كنبغي، ما كنعرف الوقت شنو كتجيب، فانا كنبغي. خديت papier absorbant. بالنسبة ل papier absorbant ديما كنقول لكم كناخذ سيلباك. هانتوما البنات، بالنسبة للسيلباك اولا papier absorbant كناخذو ب 18 درهم، 360. كيعجبني، الجودة ديالو زوينه، احسن من هذاك اللي كنت كنشري جوج، عرفتي، اللي فيه ليمونه ولا مع حامضه. هذاك كيجيني الجودة ديالو زوينه. اللي كنت كنشري هذاك اللي فيه ليمونه ولا حامضه، من نهار شريتو وبدا يتفرقوا لي الوراقي ديالو، من تماك ما بقيتش كناخذو كاع. خديت جافيل. بالنسبة لجافيل خديتو، كناخذ، عارفيني ديما كناخذ اوني اولا تا ماجيكس. زوين تا ماجيكس، جربته وزوين، لكن لقيت اوني كناخذ اوني. هانتوما البنات، بالنسبة لجافيل انا كناخذ اوني. شو بالنسبة 18 درهم الثمن ديالو. خديت كيلو ديال الكاوكاو. فبالنسبه للكاوكاو خديته ب 540، كنديرو في املو. هانتوما البنات، شي نهار نشارك معكم املو. فكنديرو في املو، وكذلك حتى كنصايبو، كنطحنو وكنخليه في الثلاجه. بغيت نزوق به كيكات، نزوق به مسمنات، بسيطلات، فكيكون عندي. فعارفين بسيطلات بالبديل ديال اللوز كنديرو كاوكاو، فراه عارفين حتى حاجة مبقات كتخبى. ف كنديرو الوقيته اللي ما كيكونش عندي اللوز، فانا كنكهو بالنكهه ديال اللوز وكنولي نخدم بها البنات. فخديت نص كيلو ديال اللوز. بالنسبة للوز خديته ب 900 ريال، يعني 45 درهم البنات. هانتوما البنات، بالنسبة للوز كما قلت لكم فخديته ب 45 درهم، 900 ريال النص كيلو، يعني الكيلو 1800، 90 درهم البنات. هانتوما البنات، بغيت نوريكم بالنسبة للكاوكاو. هانتوما شفتوا كي كنصايبو وكنطحنو، هانتوما وكنطحنو، كيبقى عندي في الثلاجة اولا في البلاكار. ها هو، شوف شفتوا. فانا كنصايبو كنخليه كما قلت لكم، كنزين به بسيطلات، كنزين به كيكات، المسمن، بقيت اللي كنحتاجو فكنلقاه يعني موجود. هانتوما البنات، بالنسبة للكاكاو المر خديت 20 درهم ديال الكاكاو المر، فكنبغي الكيكات الحلوة فضروري خص يكون عندي. كذلك خديت 6 ديال الحوت. بالنسبة للحوت كناخذ يا جوري، نتوما عارفيني، يا كناخذ جوري يا كناخذ مرسى، زوينين البنات. كما قلت لكم، بالنسبة للحوت يا كناخذ جوري يا كناخذ المرسى. بالنسبة للمرسى البنات ما كتبقاش عنده، مجرد ما كيجيبها شوفي كيجيب كمية كبيرة دغيا كطير، ولكن زوين كيستاهل. انا غير كنشوفو عنده كناخدو، الا ما لقيتوش عنده كناخد جولي، حتى جولي زوينة البنات، جولي الزرق. نتوما غتشوفوه عندي شحال من فيديو، حتى هو زوين. ما كانش هادو ما كناخدش، ما نكذبش على الله، ما بقيتش كناخد لوكوس، ما بقاش كيعجبني، ما كناخدوش. هذا هو كما قلت لكم البنات، مرسى فن، زوين زوين زوين، جربوه وردوا عليا الخبر. عندكم شي نوع ديال الحوت اخر كتجربوه اولا كتخدموا به زوين. حتى هو يكون في حدود المعقول في الثمن ديالو، قولوها ليا. كنت كناخذ قبل سيبيا، اللي كانوا متبعين البنات في الاول راه عارفين كنت كناخذ سيبيا، حتى هو كان top، زوين بزاف، المذاق ديالو زوين. بالنسبة للحوت ف1020 البنات، يعني 1020، يعني 51 درهم، ستة البنات. شفتوا؟ ستة. انا خديت الكسكسو الرقيق ديال الاتقان، هانتوما، فهذا الرقيق البنات، اللي ما كيعجبهمش كسكسو يكون رقيق ياخذوا المتوسط، اولا ياخذوا وحده رقيق وحده متوسط هذا يخلطوهم بيناتهم، حتى هو كيبقى زوين. ولكن حنا في الدار كلشي كياكل كسكسو رقيق. خديت الثومه، بالنسبة للثومه خديت 20 درهم ديال الثومه، هانتوما. فبالنسبه للثومه فخديت 20 درهم ديال الثومه. بالنسبة للفرماج ديال بونا فخديتها 360، يعني 18 درهم، فضروري ديما تكون عندي هذه. كذلك بالنسبة للخبز ديال التورتيلا ضروري شوف هاد جوج ضروري تلقاهم عندي من شهر لشهر، ضروري كيكون عندي ادمان، كنديرهم في الطاكوس وكذلك كنديرهم حتى في البيتزا، غتشوفوها عندي في القناة البنات. بالنسبة للخبز ديال البيتزا او الخبز ديال التورتيلا خديته ب 35 درهم، 700 ريال. خديت جوج بلاطوات ديال البيض، البيض رخاص، ما بقاش داك الثمن الاسطوري ديالو، داك الثمن الغالي، فرخاص. خديت انا جوج بلاطوات لانني كنحتاجو بزاف في داكشي علاش، وما كنبغيش ناخذو من حدايا. هنا خديت جوج بلاطوات هنا حدانا حنا ما يخلوكش تعزلي ويعطوك بيض الحمام وفي نفس الثمن، يعني الثمن اللي قال لهم راسهم، ولكن كيكون بيض الحمام. هادشي علاش كناخذ جوج بلاطوات، بلاطو كل مرة باش كيقدر الله. بعض المرات كنلقاه خاوي كنطرقو، كنقول يعطيني بلاطو، كنعزلو وكنجيبو. بالنسبة لمطيشه الحك فخديت ديليسيا، وانتم عارفين ديما كناخذها، كتعجبني، كتجيني حسن من شحال من نوع ديال مطيشه الحك اولا شحال من ماركه. بالنسبة لمطيشه الحك فخديتها ب520. خديت شامبوان ديال كاديم، حيدت كاع دوك الانواع المشهورة ديال الشامبوانات اختي ورجعت الكاديم. بالنسبة للكاديم هذا 25 درهم اختي، زوين، صلح ليا لشعري انا. فبالنسبه كاين هذا وكاين حتى داك الاحمر اللي بالحبه ديال البركه، زوين بزاف، حتى هو شكروه ليا. فخديت جوج سكر بالنكهه ديال زهر، خديته ب 90 ريال الوحده، يعني 180. وخديت كذلك ايديال هذا ديال كاكاو المر، خديته زوين. بالنسبة للكيكات كيجيب واحد المذاق زوين بزاف، وكذلك بالنسبة les sauces ديال الشوكولا. انتم البنات خديت سطيله هذه ديال الجبن، هاد cream cheese هي اللي خديتها من عنده. هانتوما راه حلوها وبداو ياكلوا منها، فراه حلوها وبداو ياكلوا منها. بحال هكا حنا عندنا في الدار كيبغيو التنوع، كيبغيو مرة املو، مرة زبدة بلديه، مرة جبن، مرة فرماج، فضروري خاصني كل مرة ناخذ ليهم حاجه. البنات شكون اللي جرب هذا؟ اللي جرب هذا يقول لي الراي ديالو، كيجي زوين بزاف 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 بزاف. هذه ماشي النكهه، الريحة ديالو كتبقى في اللحم واعره، خصوصا حنا على الصيف، على ابواب الصيف. البنات جربوا هذا وردوا عليا الخبر، هاد اللوكس ب زهرة الاوركيدو اولا الاوركيد، سحر زهرة الاوركيد، زوين بزاف البنات، جربوه، حسن من ال rose. اللي غيقول لي ال rose زوين، هذا عالم اخر، حسن من ال rose. نوريكم دابا اللي تقديت انا من بيم. بالنسبة لبيم فراه قلت لكم تقديت سكر ديال سنيده ابي ماشي ب10 دراهم، 10 دراهم و50 سنتيم. فكما قلت لكم خديت جوج. خديت الحليب، بالنسبة للحليب نتوما عارفيني ديما كناخد دوست، كناخدو من بيم، زوين بزاف، كيشربوه كاع موالين الدار. فكناخد هذا ديال الايترو كيطلع اقتصادي، خديتو ب57 درهم. خديت هاد الكريمه ديال كاستروميكس، خديتها ب 17 درهم على ما اظن، اولا 16 شي حاجه، المهم خديتها. امتى هادي خديتها؟ اثنين بحال هكا، مشيت عندهم نهار اثنين، واحد اثنين مشيت عندهم لقيتها خديتها. لكن وانا خارجه بانت ليا في الكتالوج انهم نهار ثلاث غيديروا هاد ال solde هادي 30 درهم، فرجعت على ثلاث، نهار ثلاث، وخديت هادي مصولد يا اختي ب 30 درهم. هي وحده كبيرة ديال لتر دايرة 30 درهم اولا 31 درهم بحال هكا. فانا خديت، فضلت انني ناخذ جوج، ما نكذبش على الله، فضلت انني ناخذهم بجوج وتبقى اقتصاديه، انني عوض من ناخذ وحده وتضيع ليا، لا، ناخذهم جوج، كل وحده فاش كنخدم فيها. بالنسبة لهذه البنات زوينة بزاف، جربتها في الكريمات ديال الطبخ ويعني في البيشاميل، كذلك جربتها في البيتزات، زوينة بزاف كتعطي المذاق. ولكن هادشي علاش عاودت خديت هادو بجوج. خديت ديال cheese، يعني sauce tacos au fromage، هيا sauce tacos au fromage، وهذه كريمة برو. دابا بالنسبة للبنات اللي كيستخدموهم اول مره، من الاحسن تاخذوا هاد جوج الصغار حتى تجربوهم اختي، ولكن زوين وكيستاهل. كما قلت لكم، هذيك وحده خديتها ب 15 درهم والاخرين خديتها ب 30 درهم، بجوجهم ب 30 درهم. خديت من بيم هاد منعم ديال الاقمشة مركز، زوين بزاف البنات. انا خديت واحد لواحد، خديته ب 30 درهم لكن ما عجبنيش. هذا ما عرفتش شحال داير، والله ما عقلت عليا البنات شحال داير، نتاكد لكم ونقول لكم الثمن ديالو. فانا الاخر دابا نصوروا لكم، ما عجبنيش رغم انا خديته ب 30 درهم، ما عجبنيش، نديرو نصور لكم. فخديت هذا من بيم. خديت هذا فرماج ديال كاسترو mix، هاهي شوفوا هاهي البنات مصوره، هذا ديال شكل ميلكا، تشيزلي. هذا خديت انا، هذا شحال فيه؟ 200 غرام على ما اظن، 250 غرام، شو هاي 250 غرام. خديت هذا بالفرماج الاحمر، هو هذا مستحضر هذا بالفرماج الاحمر البنات، هذا ال coût ديالو بايضا هذا بميلكا بالحليب، زوينين بزاف. فانا عوض من ناخذ ديك الكبيرة اللي ديما كتعرفوني كناخذها من شهر لشهر، لا، خديت هذه رابعه رابعه، يعني نص كيلو. غنحكهم، غنطحنهم، غنحكهم، كل واحد والمعنى كيبغى توصل ليه. المهم خديت هادو جوج، غادي نديرهم مع هاد الفرماج ديال كروم. بالنسبة لهادو البنات الثمن ديالهم 15 درهم، لا غلا على مسكين. وما نكذبش عليكم، انا مجرباهم، ولا كنتم متبعيني راه عارفيني بانني خديتهم في رمضان. فبالنسبه لهذه تاخدي عوض ما تاخدي وحده كبيرة تاخدي جوج، 30 درهم، 15 درهم، 15 درهم، 30 درهم. يعني نحكوهم ونخلطوهم، نزيدو عليهم معلقه ديال المايزينا وديرهم في واحد البواطه ولا بلاستيك وديرهم في المجمد، كيبقى هو هو البنات. كذلك هذه اللي جربت وجاتني زوينة زوينة بزاف البنات ونصحكم بها. هذا البنات هاد الشوكولات ديال مرحبا، la pâte tartiner، هانتوما la pâte tartiner، زوين بزاف بزاف بزاف، محلوش، ما كيكهمش، خفيف. البنات جربوه وردوا عليا الخبر، زوين بزاف. انا ما نكذبش على الله، اول مرة كنجربو. الا كنتو لاحظتوا انني ديما موالفه ناخذ ميشوك، هذاك لي ستايل ديال موف، لكن هذا زوين بزاف. جربوها البنات وردوا عليا الخبر، زوين. انا راه كي جبتو ضربوا فيه النص، ها شو كي جبتو ضربوا فيه النص، ولكن رائع، ماشي حلو بزاف. جربوها البنات وردوا عليا خبر. هادشي اللي خديت من بيما البنات. خديت من المعرض، نوريكم واحد المعرض دزت حداه، خديت هذا ب7 دراهم الواحد، هانتوما 7 دراهم الواحد، زوين بزاف بزاف وما كيلصقش البنات. جربوه وردوا عليا خبر. انا كنت كنسحبو المرة الاولى غالي، كيبان لك l'emballage وهذا، فخديتو زوين بزاف وكالها ليا نهار مشيت عنده خديتي 5 دراهم، قال لي اختي كنصحك ما تاخديش 5 دراهم، خدي هذا وغتفكريني. فانا قلت زعما هذا، ما سولتوش انا هذا على الثمن ديالو، قلت لي لا انا غناخذ 5 دراهم نجربه، حق لا جبتو طلع لي السكر. هذا ملي رجعت خديت من عنده هادو وجربتهم، و حتى جربتهم، نتوما عارفين حتى كنجرب الحاجة عاد كنقول لكم ديروها. ملي جربتو عاد قلت لكم ديروها، زوين بزاف وما كيلصقش البنات. كما قلت لكم 7 دراهم الوحدة، في ستة الورقات هما، هانتوما شفتوا فيه ستة الورقات. ولكن راه دوك الورقات ماشي كديرها مرة وكتلوحيها، لا، راه كتبقاي تخدمي فيها البنات. الا كنتي غديري غريبة وهذا راه كتبقاي تخدمي بها. خديت هاد الريحة معطر برائحه المسك. شو رائحة معطر برائحه المسك، زوين بزاف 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 بزاف، ب 13 درهم البنات. كيخلي واحد الريحة زوينة في الدار، والله هذا كيخلي واحد الريحة زوينة في الدار. وحتى اللي كيدخل كيسولك كيقول لك شنو هي الريحة اللي باش مجفف الدار ولا، زوين بزاف. خديت هذا الريحة ديال الاجود، عجبتهم هادي على هادي، هادي ب 30 درهم وهادي 13 درهم، فعجبتهم هادي اختي على هادي. حتى هادي ريحته زوينه، ولكن بالمقارنة مع الاثمنه عجبتهم هادي. فيما كيجيو عندي كيقول لي رشي ديك الريحة ديال المسك في الدار، كتكون ريحتها زوينة. البنات لقيتوها خذوها، ريحتها زوينة اختي، وحتى الثمن ديالها زوين على الجيب. دابا هنا كتبان لكم بان الطابله راه باقا عامرة ياك، وانا اللي قصدت ندير لكم هكا. البنات هذا هو stock اللي بقى عندي في stock ديالي، او وجبت لكم غير القليل ديال الكماله ديال الشهر البنات. فهذه الكماله ديال الشهر جبتها لكم باش تشوفوا اننا من stock راه يمكن لينا نديرو شي حاجة مفيدة وناخذوا يعني سلعه قليله، ولكن راه عندنا الكماله ديال الشهر. انا اللي قصدت البنات ندير لكم هكا. هانتوما البنات بالنسبة للعنب هو باقي عندي من الشهر في stock باقي عندي. بالنسبة للجنجلان هو البنات باقي عندي منقي مغسول حاطه في هاد البواطات. بالنسبة للطامات فهما باقيين عندي من الشهر اللي فات. بالنسبة les flans هانتوما les flans باقيين عندي. البنات اللي غياخذوا الزبدة ما عمرهم ياخذوا هادي، خايبة بزاف، فيها ريحه الصفوريه. هانتوما حتى ديال اش مخصها هنا البنات، كندهن بها الطاوات، الطاوه ديال الكيكه صافي. البنات عمركم تاخذوا هادي. بالنسبة للعسل ديال الزمزمي باقي عندي من الشهر اللي فات. باقي عندي الحمص، باقي عندي هادي بلاتي، باقي عندي باكية ديال الهولنديه. هانتوما باقي عندي باكية ديال الهولندية اللي تستخدمت فيها، هانتوما اللي تستخدمت فيها غير هادي، هانتوما غير هادي اللي تستخدمت فيها. اما كلها هانتوما كلها باقي مسدودة، يعني باقي فيها ثلاثة. باقي عندي liquide ديال اليدين، باقي عندي الخماره ديال الحلوى، باقي عندي السكر glacé ديال بيم، باقي عندي ال confiture. فهاد المرة يعني استهلكت ال confiture ديال ال fraise. باقي عندي vanille كما قلت لكم، باقي عندي الخل، باقي عندي papier aluminium، باقي عندي نسكافي، باقي عندي مايونيز. لا لاحظتوا ما خديتش هاد المرة كركاع حيت باقي عندي من الشهر اللي فات وباقي عندي في المجمد. باقي عندي les pâtes، باقي عندي crème pâtissière هيا ديال الشوكولات، باقي عندي les glaces ها هو crème chantilly، باقي عندي ايبلي، باقي عندي مايزينا، ولكن اكثرية مايزينا كناخذ ديال العبار. مايزينا باقي عندي شحال من باكيه. باقي عندي هذا موس بمستحضر ديال القشطه، هذا باقي عندي بالنكهه ديال ال fraise. باقي عندي الكريمات، هذه كريمة ديال الحلوى، باقي عندي جوج كريمات ديال الطبخ. باقي عندي les flans هانتوما، باقي عندي هذا الفول الغليظ هانتوما، باقي عندي ال vermicelle شوكولات vermicelle هانتوما، هذا الشوفان وال pavot، وباقي عندي حك ديال نيدو هانتوما، حك ديال نيدو الصغير باقي عندي، وباقي عندي اللوز هانتوما. وهادشي راه باقي تبارك الله ما شاء الله باقي عندي في stock البنات. فانا يعني وريتكم غير الكماله ديال الشهر، يعني انني عندي كمالة الشهر. هانتوما البنات هنا ها هو الفول كما قلت لكم الغليظ، هنا هو هذا فول رقيق كنديرو اولا الفويليه كنديرو في سميتو. في الرفيسات، في الرفيسه. باقي عندي اختي العدس، هانتوما العدس بجوج انواعه. فانا قصدت انني نكمل لكم الكماله ديال الطابله اولا الكماله ديال الشهر، يعني انني راه عندي بال stock كنكمل الشهر، يعني خديت الضروريات اللي غيخصني نخدم، ولكن اللي الكماليات راه كاينين عندي فما ناخذهمش هاد الشهر. فهادي التقضيه ديال الشهر، وكذلك منها فيها stock اللي غيكمل ليا الشهر، فصورت لكم. كنتمنى فيديونا ديال اليوم يكون نال اعجابكم. كنتمنى هاد الافكار اللي كنقول لكم ديما يكون عندكم البنات stock، فراه ديما عارفيني كنقيد من هنا ومن هنا، وهاد المرة لا، قيدت غير ورقة صغيره، يعني خديت غير الضروريات. هانتوما فخديت غير الضروريات، اما الكماله ديال الشهر راه كانت عندي في stock، هي اللي جبتها باش غنبين لكم بان راه التقضيه ديال الشهر كاملة يمكن لينا اختي نكملوها غير بال stock. كنتمنى فيديونا ديال اليوم يكون نال اعجابكم، وبانني حتى الافكار اللي كنعطيكم كتستافدوا منها كما انني انا كنستافد من افكاركم، وحتى من التجارب اللي كديروها في بعض المواد اولا بعض اشياء كتشريوها، فكنستافد منها. كتقول لي لا ما تاخديش هذه، خدي هذه كيكون الثمن ديالها رخيص، بدليها بهذا المنتوج، بدلي بهذا المنتوج، راه كيكون زوين والجودة ديالو زوينة بزاف. شكرا لكم بزاف، شكرا لاي واحد كيقول كلمة زوينة محفزه، شكرا لاي واحد كيدفع بيا القدام كيقول لي لا خدي هذه كتبقى اقتصاديه، سير لهاد البلاصة وغتلقايها رخيصه. شكرا لكم كاملين، كلمة شكر قليله في حقكم. هنا الفيديو ديالنا وصل النهاية ديالو، دمتم في رعاية الله والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.